فيديو اليوم كتير حلو، أنا بصراحة كتير متحمسة له لأنه فيه ريسيبيز بناسبوا هالجو هذا الشوب كتير وخفيفين وما بتحتاجوا فيهم لأوفن، بالعكس بنحتاج فيهم بس الفريزر. المصور تاعي جوعان، كت خلينا نكمل بعدين. بفيديو اليوم راح نعمل 4 ريسيبيز بناسبوا هالجو اللي احنا فيه هذا الشوب كتير. هم سمر ريسيبيز ولايت، مكوناتهم موجودة في كل بيت، اللي هي عبارة عن يوغرت، هاني، دراي فروت، واهم شغلة انه بس نخلطهم مع بعض، ما إلهم مقادير معينة، بنخلط وبنحط بالفريزر على طول وبعدين بنطلعهم ناكلهم وبنستمتع فيهم. يلا مع بعض. على فكرة قبل ما نبدأ ما تنسوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب. يلا معي. المكونات للريسيبي الاولى تاعتنا لليوم: زمنا البينات باتر، عندنا العسل، انتم بتقدروا تستخدموا اي نوع عسل موجود عندكم في البيت. اذا ما بدكم العسل بتقدروا تستخدموا الجام، اي نوع مربى موجود برضه. انا بحب الجريك يوغرت وهذا فات فري، بتقدروا تستخدموا الفول فات، اتس اب تو يو. وهلا شو عملت؟ حطيت كاسة لبن وحطيت معلقتين كبار بينت باتر وحطيت معلقة ونص كبار هني. هلا بدي اخلطهم مع بعض. وهي هي النتيجة النهائية لريسيبي اليوم. بعد ما حطيناهم بالفريزر تقريبا من 2 ل 3 ساعات بيطلعوا بهذا الشكل، باردين وزاكيين وما في أذكى منهم بصراحة، مش قادرة استنى. بتمنى تجربوها، عن جد بتجنن. الريسيبي الثانية اللي هي يوغرت بارك. شو بلزمنا فيها؟ طبعا أكيد يوغرت، وبلزمنا أنواع كتيرة من الفروت اللي موجود عندكم. أنا عندي رازبريز، عندي بلوبريز، عندي سترابريز، وممكن تستخدموا الدراي فروت، في عندي الكرامبري. هدول لما بتفرزوا كتير ذاكيين، إن شاء الله بس تجربوهم راح تشوفوا. وكمان بلزمنا العسل. فهون في أرض كمان عندنا صينية فيها بارشمنت بيبر، لأنه هاي الصينية ما رح تروح على الأوفن، رح تروح على الفريزر. ليش بنحط البارشمنت بيبر؟ عشان ما يلزق. هلا اللي بنعمل اليوغرت بارك بالصينية عشان يكون سهل تطلعوه وتقطعوه. فخلينا نبدأ مع بعض. وهلا شو بنعمل؟ بنحط اليوغرت، تقريبا استخدمت علبة كاملة. طبعا انتم بتقدروا تستخدموا اقل او اكثر حسب الصينيه اللي عندكم. انا لانه عندي هذا الحجم من الصينيه تقريبا باخذ علبه ونص حتى، بس انا هلا بستخدمه بس عشان افرجيكم علبه. وراح احط لها، انتم قد ايه بتحبوا الحلاوه بتحطوا. انا مثلا بحط معلقه عسل، في ناس بجوز يحط معلقتين 3 نص معلقه، انتم قد ما بتحبوا حلاوتها. فانا حطيت بس معلقه هون. وهلا بدي اخلطهم مع بعض. وهلا بعد ما خلطنا اللبن مع العسل راح اضيف انا الرازبري. طبعا انتم بتضيفوا قد ما بدكم، هاي ما إلها مقادير الحلو فيها الريسيبي. وممكن تحطوا اذا عندكم جام للرازبري بيطلع بعطيها فليفر ولون اذكى كمان. وانا هون حابه اضيف كمان البلوبريز، واذا بتحبوا السترابري بتقطعوهم قطع صغيره وبتضيفوهم للخلطه. فانتوا بتختاروا النوع اللي بتحبوه من الفروت وبتضيفوه. وبرضه في عندي زي ما قلت لكم الكرامبري، انا بحبه كتير، فراح اضيف شويه كرامبري اخلطهم مع بعض. ما بدها ولا اشي، وصفه سهله وبسيطه. أنا تقريبا عملت وحدة قبل هاي، أخذت معي 4 ل 5 ساعات، طبعا حسب الثلاجة والفريزر إذا قوي عندكم أو لا. فخلينا نسكبهم هنا على البارشمنت بيبر.
أنا حطيت الخلطة هون بالصينية. إذا بتحبوا كمان ممكن تضيفوا لهم أي نوع من الناتس، ممكن تحطوا والناتس، ممكن تحطوا آلموند، أي شيء بدكم إياه، بس تفرموه قطع صغيرة وبترشوا عليها كمان. وعلى الوجه شو رح أعمل أنا للمنظر عشان يكون منظر حلو؟ رح أحط كمان رازبيريز، وهي حطيت كمان كرانبري. بحطها بالفريزر زي ما قلت لكم 4 ل 5 ساعات. وهلا مع بعض رح نشوف شو النتيجة النهائية. وهاي هي النتيجة النهائية لليوغرت بارك. بيطلع عندكم هيك زي قطعة كبيرة، أنا تكسرت معي لما طلعتها من الفريزر. بتكسروها بالشكل اللي بدكم إياه أنتو، قطعة كبيرة قطعة صغيرة. طبعا أنا قطعته كسرته بأشكال مختلفة، مش ضروري يطلع عندكم ريجولار شيب، أي شكل بدكم إياه، راندوم شيبس بيطلعوا معكم. بس أهم شيء لما تاكلوهم بجننوا، مش قادرة أقاوم. وهلا هاي الريسيبي هي عبارة عن سناك سهل وخفيف. بنستعمل فيه تفاحة غسلتها ونشفتها، بنستخدم فيه إذا بتحبوا طبعا والنات. في عندي هون أنا في عندي بينات باتر، وفي عندي هاي التفاحة زي ما انتم شايفين بالصحن. شو عملت؟ أنا أول شيء عملت هيك، طلعت الكور تاعت التفاحة. بتقدروا انتم اذا ما عندكم هاي مش مشكلة، بتقدروا سلايس التفاحة بالسكينة على الكاتنج بورد طبعا، بتعملوها دوائر زي ما انا عاملة هون. واذا ما عندكم هاي الماشين بالسكينة بتقدروا تقيموها للكور تاعتها. حطيتهم بالصحن، دهنتهم في البينات. هي زي ما انتم شايفين طبعا عندي تنتين جاهزين، تنتين مدهونين وتنتين لسه. استخدمت هاي السباتشولا بتسهل عليكم الدهن. بتقدروا تحطوا عليها ناتس. انتوا اسألوا الولد شو بحب على التفاحة يحط، حطوا له، لأنها هي سهلة وخفيفة وهيلثي كمان. والقط هذا بزيد القيمة الغذائية لإلها، لأنه عالي بالفايبر زي ما بتعرفوا. ممكن تحطوا عليها حبتين كرانبري، تزينوها بالشكل اللي بدكم إياه. وهاي السناك الخفيفة زي ما انتم شايفين بيقدر الولد يستمتع فيها، ممكن بعد الميل أو ممكن هو قاعد بيتفرج مرات على التي في تعطوها إياه سناك خفيف بدل الشيبس، وهيلثي ملاني بالفايبر، كثير زاكي. بتمنى تجربوها وتقولوا لنا رأيكم فيها. هاي الريسيبي عبارة عن كرات الفواكه المجففة، أي نوع دراي فروت عندكم في البيت بتقدروا تستعملوه. أنا في عندي الأبريكوت، في عندي كرانبري، في عندي ديت قمت منه البذرة تاعته، في عندي والنت، وفي عندي شريدد كوكونات. في نوع بيكون أصلا حلو بتقدروا تستعملوه كمان. وفي عندي هون القط. في ناس بحبوا يحمصوه، بحطوه بالمقلاية على الغاز وبتحمص، أو بتحطيه بصينية جوا الفرن وبتحمصوه. أنا بحب طعم الرو هيك، بحسه أطيب. فشو بنعمل؟ هدول المقادير بنحطهم بالخلاط. طبعا ما إلها مقادير معينة، اللي بتحبوه كتير بتكتروا منه، واللي بتحبوه شوي بتقللوا منه، ما في مشكلة. فهي حطيت أنا هون كوكونات، حطيت كرانبري، راح أحط الديت، راح أحط الأبريكوت. طبعا بفضل أقص شوي للأبريكوت لأنها كبيرة مشان يساعدني بالخلط. وبحط جوز، وهي كمان قط، وبنخلطهم مع بعض. وهلا بعد ما خلطناهم مع بعض بصير عنا هيك شكلهم، كل انواع الدراي فروت مع النتس حطيناهم مع بعض مع الكوكونات، بصير عنا زي عجينه هيك بيست. بس طبعا هي قبل كل شيء لما نخلطهم مع بعض بكونوا شوي دراي لانهم دراي فروت. فشو ضفت عليهم انا؟ العجوه المطحونه، ضفت عليهم كميه مشان تعطيهم هيك ستيكنس، مشان تلزق كل الخلطه مع بعضها. فضفت من هاي الخلطه عليهم. انتم بتضيفوا بتضلوا تعجنوا لحد ما تحسوا انه العجينه عندكم صارت بتتكعبل او بتصير دوائر. فهاي العجوه المطحونه بعد ما ضفناها بنعملهم دوائر، وممكن تعملوهم اي شكل بدكم اياه. ممكن هون ندخل الاطفال نخليهم هاف فن يعملوا اي شكل بدهم اياه، بنشجعهم حتى ياكلوا هاي الشغلات الصحيه. صراحه زاكيه، انا مش قادره اقاوم، بدي اكل. خلينا نكمل تصوير.